قلت يا أقصى سلاما. قال هل عاد صلاح؟ قلت لا إني حبيب يرتجي منك السماح. قال والدمع يفيض هداني طعن الرماح، هداني ظلم اليهود والثرى أضحى مباح. قدسنا أمست تنادي صوتها عم البطاح، من تراه سوف يأتي حاملا طهر الوشاح. والمآذن في صداها تشتكي أين رباح، أين هاتيك الليالي، أين عشاق السلاح. كم حلمت فيك تأتي تمسح عني الجراح، كم حلمت أن تعود منشدا لحن الكفاح، كم حلمت غير أني. قالها ثم استراح. قلت يا أقصى تمهل، إن في القدس صلاح، إن في القدس رجالا أبصروا درب الفلاح، إن في القدس يتامى أنبتوا ريش الجناح، إن في القدس جبال الراسيات لا تزاح. أيقنوا أن الظلام سوف يجلوه الصباح، هيا هيا أقصى لننسى كل أيام نواح، نتبع نهج الرسول إنه سر الفلاح. ردد الأقصى بهمس كأنه صوت صلاح، كأنه صوت صلاح.